اصبر بس بتصل حق داني. اوكي يبا بسرعة ها؟ بطلان صدق، انت حزين ولا فرحان؟ قول يا اخي. حزين ليش؟ يعني تحب اغاني الحزن ولا ما الحب تبغى؟ عادي، كل شيء له وقته. تدري كل ليلة ورا فراقك عشتها، لو تشوف بيات الرجال لك حاير وضليت بل وضليت لك وقف إذا مسموح، لك علمنا عيش وروح، شلون ويل الجروح يا بطران، تريد الصدق تعبان من فترة ما فرحان، أي شي عاد النسيان ما أريده، لك ما أريده حبيبي، وما حد يعوض مكانه، وتدري مفتقد جدا حنانه حبيبي، وما قدرت انسى لك اخ بطران. يا الله، شو تبغى تسمع بطران؟ تبغى حزين؟ انت سبيشل. والله قوي، والله ما شاء الله عليك يا اخي انا صار لي سنه ضايفنك، تضايفني من حسابك هذاك الثاني. الاول واحد. ايوه ومغني لك وقاعدين مع بعض، كنا اصدقاء قبل، بس تغيرت يعني مش انشهرت شويه زياده. لا والله، لا والله، لا والله ما له دخل. والله انا اول بدايتك في البرنامج كنت ضايفنك، كنا مع بعض، بعدين يعني انت يعني شويه الشهره زادت شويه، انت تغيرت. اسمح لي، الفلوس عمتني. شوف كلنا كذا، كلنا نفس الطريقه. يعني انت تقدم محتوى وانا ما اغني بلاش يا تاج راسي. تستاهل والله، انك تستاهل. بس يا اخي انا استغرب من شيء، يعني كثيرين يعني هني يعني في البرنامج تشوف اصواتهم حلوه يا اخي، ليش ما يسوون اغاني؟ ليش طول عمرهم يقعدون يغنون اغاني ناس؟ اكون صريح معك، انا عندي اغنيتين في اليوتيوب، الاغنيه الاولى اسمها نسى حبه، والاغنيه الثانيه اسمها الندم، نزلتهم توم، بس غير عن العراقي، يعني ما اغني في اليوتيوب عراقي، عندي اغنيتين. مشكلة انتم يوم تجون تغنون، يوم تجون تغنون اشياء تحبونها انتم، مش تغنون اشياء شو الناس تسمع الحين. لا والله الاغنيه هاي اللي نزلتها انا نسى حبه جابت ترند في تيك توك، يعني اشتهرت شويه مو وايد، بس يعني الحمد لله. شوف نسى حبه بغنيها حقك الحين تسمعها، اذا عيبتك انت معناته الاغنيه حلوه. يلا. تسمح لي يا تاج راسي؟ ولا اصرف نفسي؟ لا. اوكي. روح قولوا لا فهم عيونا اللي نسى حبه روحه بلا رده
من عقبنا والله صاير كثير أحسن، في إحساس ماليني وفي خوف ودموع في عيني مش قادر أداري، ظروف ما عنداني بتجبرني حبيب انساك، ظروف كتير تاني بتمنعني اكون وياك. هاي انا سمعتك انت تغنيها عشانك غنيتها انا. والله انك مجنون برب الكعبه. اقول لك زين شيء. الحين بقول لك انا شو احب. زين شو تحب؟ شو الجانب اللي انا احبه، يعني اللي الجمهور كله اصلا ما يعرف عنه. شو الاغاني اللي صدق انا احبها؟ عيد ايام يوسف العنزي. ايوه قصدك جرحني وما شو. بطران انت وايد فيك كسرة داخل بطران، انتبه. لا والله. تبين هالجانب بطران، هالجانب اذا بينته زين. هاي اللي انا اموت فيها. زين يود عيل هاي انت. جرحني حبي الأول وطعني طعنة قاسية وتناسيت، ما عدت أسأل واعتبرتها ذكرى ماضية، وبعدها عشت في دنياي وانا شايل همي وبكاي، اتحاشى الناس والكلام وانا خايف من اللي جاي، دوا جرحي نامك هذا اللي تحبه؟ انت مجنون ورب الكعبه انك مجنون انت. يا اخي تحرجني بطران، تحرجني اقسم بالله مجنون. والله عشانك يا روحي، والله شفتك يا تغني يعني تبغى، قلت اي اطربك واروح. والله العظيم تسلم ما قصرت. بعد عمري، بس يعني لو يعني لو ممكن تقبل الاضافه، يعني الحين الكلام هذا كله ما نبغى يعني. ضفتك ولا ضفتك؟ لا نسيت. لا والله طايف انك ها. بعد عمري انت حبيبي، الله يوفقك يا روحي. حبيبي الله يا حبيبي الشيخ. واستمر، وانا والله العظيم ما احط ايدي على المصحف ما علي حلفان، حلفت بس ما علي حلفان، والله اني ما ارقد غير في بثك ورب الكعبه. يا حبيبي والله العظيم ادش والله بثك، حبيبي. ادش بثك ارقد، اسمع اتم اضحك اخلص ارقد. ترى زين انك اعترفت، لان انا هالناس اللي انا احاول اطردهم من البث، عرفت؟ لا مو اضحك عليك انت، اضحك يعني محتواك يا روحي، محتواك انت احلى محتوى في التيك توك يا تاج راسي. طلع عميل ما يكبس. والله اكبس ورب الكعبه، ومن اليوم راح ادعم. اي بس انت 2 يونيفيرس واردهم لك يا روحي. لا والله لا والله. لا يا روحي والله بالعكس، حبيبي. والله مو مجامله ورب الكعبه ان انا اقعد في بثك، بس جي اتم في بثك اكبس اشوف كلام الناس، وترى يا كلنا خلفك يا بطران، كلنا خلفك. يا حبيبي بعد قلبي والله العظيم حب الله كبير يحفظكم، اقسم بالله. الله يحفظكم الله جميعا، يحفظك. ويحفظ لك الناس اللي تحبك، واسمح لي على قصور يا روحي. يا حبيبي الله يسمح ذنوبك. مشكور. الله